السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم طارق. هاد المرة اخترتكم سلسلة يومية من العصائر الصحية لشهر رمضان الكريم، وغادي نبداو مع أولهم هو عصير البرتقال بالجزر والموز. المقادير كما العادة غادي تلقاوهم تحت الفيديو. نبداو على بركة الله طريقة التحضير. غادي نزلو الخلطة ديالنا كاملة في الباطيلوره. هنا انا اللتشين قطعته ما عصرتوش، جوج ديال اللتشينات متوسطين، واحد خيزو وواحد البنان، معلقه ديال العسل، معلقه كبيرة ديال العسل. غادي نضيف عليهم جوج ديال المكعبات ديال الثلج وشوية ديال الماء ما يقارب 40 ملي هكذا، ما بارد. ديك الماء غير باش يقدر الباطيلوره تدور. ونطحن كلشي كما كتشوفوا. العصير ساهل كيجي لذيذ. من الافضل يكون العسل ولا التمر بلاش السكر، وبالصحه والراحة. كنتمنى يا ربي يعجبكم العصير ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله مع عصير جديد. نتسنى الاقتراحات ديالكم والتعليقات ديالكم تحت الفيديو، وشكرا بزاف. رمضان مبارك.